اعرف عمرك حتى اقول لك شنو هالاناقه. عمري 15. تخبلين، الله يستر عليك، ما شاء الله، عيني باردة عليك. انت تجننين، يعني احنا عائلتنا كلها تحبك، نفر نفر. هواية تحبوني؟ اي هواية. زين، انت شنو هاي الاناقة؟ تسلمين. من شو وقت تلبسين عبي؟ آه والله صار لي سنة هيك تقريبا، يعني جديدة. شنو جديده؟ انت عمرك 15، ما شاء الله، ستر ورزق وعافيه. تسلمين حبيبي. يعني ما تدرين انت ايش قد انيقه وش قد تسلمين، انت الاجمل. عيونك، الله يحفظك. تعالي شوية يمي، يا صف؟ الصف الثاني متوسط. حلو، تعالي يمي قليل، تروحين بعيد حتى نطلع انا وياك جميلات. ايه okay. اتفقنا؟ شلون شوية الدراسة؟ الحمد لله زينة. الحمد لله والشكر. شنو روتينك في رمضان؟ والله دوام، ارجع انام، اقعد ويا الماما هيك. الله يحفظ لك الماما، يستر عليك. حياتي. زين، احكي لي شنو اكثر شيء تساعدين به؟